اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي كلشي كيديرو ولكن قليل اللي كيعرف علاش كنضحكوا، وعلاش شي مرة كنضحكوا بدون سبب. دابا ملي كتشوف شي نكتة ولا كتشوف شي حاجة مضحكة، المخ ديالك كيدير واحد الخدمة عجيبة، كيحرك بزاف ديال عضلات الوجه وحتى الحنجرة كتدخل في هذه العملية. راه الضحك ماشي شي حاجة بسيطة، لا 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 لا، راه واحد ال processus معقد في المخ اللي كيسميوه العلماء نظرية التناقض. يعني مثل كتشوف شي حاجة وما كنتيش متوقعها، وكتخلق تناقض بين اللي كنتي مخطط له واللي وقع في الحقيقة، وداك الشيء كيدفع للضحك. واما على الناس اللي كيقولوا واش الضحك مزيان للصحة، يا سيادي الضحك راه كيدير العجب ملي كنضحكوا. الجسم ديالنا كيبقى يطلق واحد الهرمونات اللي كيسميوه العلماء الاندورفينات، وهذا بحال واحد الدواء طبيعي اللي كيعطينا الاحساس بالسعادة. وكثرت من هذا الشيء الدواء كيعطينا واحد التنقية ديال الرئة وتحسين الدورة الدموية وحتى الراحة النفسية. يعني واحد الضحكة في الصباح كتعادل واحد كاس داتاي منعنع. ضحك صاحبي ضحك، خلينا نشوفوا الضحكة. اما على الموضوع علاش شي مرة كنضحكوا بلا سبب، واحد المرة كتلقى راسك كتضحك بلا سبب واضح، وهذه كتسمى الضحك العصبي. كيوقع ملي كتكون في واحد الموقف محرج او توتر، والمخ ديالك كيدير واحد ال restart، كيطلق داك الضحكة باش يحاول يحيد الضغط. ايوا المرة الجاية لقيتي راسك كتضحك في شي موقف غريب، ما تستغربش، غير المخ ديالك كيتصرف بالطريقة ديالو الخاصة. وهذا هو الموضوع ديالنا ديال الضحك، ساليناه. نتمنى نكونوا فدناكم واخا بمعلومة بسيطة. معكم محمد الزهر بموضوع جديد، نشوفوا فيديو جاي.